السلام عليكم طلاب. اليوم نكمل المحاضرة الثانية اللي هي بديناها من الإكزامبل عندنا الإكزامبل الأول: let u be a usual topology on a set of real and beta be a set of all open intervals. show that beta is base for u. نجي بداية الحل. عندنا احنا البيتا هسه كتب البيتا تساوي الزوج المرتب AB، بحيث ان الاي وبي ينتمي الى R. ليش كتبها هيجي؟ لان قايل هو هنا قايل البيتا بيس a set of all open intervals. يعني شنو؟ مجموعة كل الفترات المفتوحة، اللي هي البيس. فكتبها الزوج المرتب اي وبي، والاي وبي ينتمي الى R. هسه اريد ابرهن انا بيس، راح ابرهن باستخدام النظريه، ما ابرهن باستخدام التعريف اللي اخذناه. شي يقول كل عنصر ينتمي للتبلوجي لازم العنصر ينكتب اتحاد لعناصر في البيتا. يعني الاي ينتمي الى تاو، ذين اي يساوي اتحاد الاي اي، والاي اي ينتمي الى بيتا. هسه هنا عندنا ما نبرهن باستخدام التعريف، لا نبرهن باستخدام النظريه اللي اخذناها فوقي. شو تقول النظرية؟ تقول لكل عنصر ينتمي إلى التبلوجي، فرضنا أن جي ينتمي إلى يو and X تنتمي إلى جي، ويوجد عنصر داخل هذه المجموعة جي اللي موجودة بالتبلوجي by define of U، بواسطة التعريف يقصد به تعريف النظرية وليس تعريف العام. بواسطة التعريف there exist delta، راح توجد دلتا أكبر من الصفر، بحيث أن الفترة المفتوحة x ناقص دلتا و x زائد دلتا جزئية من جي على حسب المبرهنة اللي فوق، المبرهنة اللي باتجاهين. تقول إذا موجود عنصر هو مجموعة بالتبلوجي ويوجد عنصر داخل هذه المجموعة، إذن بواسطة تعريف اليو راح توجد دلتا أكبر من الصفر، بحيث أن x ناقص دلتا و x زائد دلتا اللي يقصد بها الفترة المفتوحة تكون جزئية من المجموعة الجي. زين، هسه هنا عند الإكس داخل الفترة المفتوحة هي تنتمي للفترة المفتوحة وتكون جزئية من الجي. إذن بس قبل هذا وهاي الفترة المفتوحة تنتمي إلى بيتا. ليش تنتمي إلى بيتا؟ لأن أنا قايل بيتا هي a set of all open intervals، يعني كل فترة مفتوحة وهذه فترة مفتوحة تمثل. إذن الإكس تنتمي للفترة المفتوحة والفترة المفتوحة تكون جزئية من جي. إذن حسب التعريف اللي أخذناه بالمبرهنة اللي هو يقول إكس ينتمي إلى أي ويكون جزئية من جي، إذن راح تصير شنو؟ البيتا بيس فور يو. يعني طبقناها بواسطة التعريف اللي أخذناه بالمبرهنة. فرضنا عنصر ينتمي إلى التاو اللي هو اليو، ويوجد عنصر داخل هذه المجموعة اللي موجودة بالتبلوجي بواسطة التعريف دلتا أكبر من الصفر، بحيث أن إكس ناقص دلتا وإكس زائدا دلتا جزء من جي. هذا الإكس هو موجود داخل الفترة المفتوحة، إذن إكس ينتمي إلى الفترة المفتوحة ويكون جزء من المجموعة جي. وهذه هي الفترة المفتوحة هي تنتمي إلى بيتا، لأن بيتا a set of all open intervals. إذا تحقق التعريف اللي أخذناه بالمبرهنة، راح أقول therefore beta is base for tau. بالنسبة للمثال الثاني موجود هو اسمه كذلك برهان، هو برهانه بسيط وموجود يعني تمرين إن شاء الله أنا أجزئ لكم. هسه عندنا البروبوزيشن شي يقول؟ هذا البروبوزيشن كلش مهم، البروبوزيشن كلش مهم. هذا يعني يحل به أمثلة، وكذلك يعني يقدر يجيبها كمبرهنة. فهذه المبرهنة كلش مهمة، يعني ركزوا عليها. نقرأ let beta be a family of subset of set then beta is base for topology on x if إذا تحقق شرطين. الشرط الأول الإكس يساوي كل جي، والجي تنتمي إلى بيتا. والشرط الثاني for any لكل G1 و G2 ينتمي إلى بيتا and T ينتمي إلى G1 تقاطع G2 then there exist G3 ينتمي إلى بيتا such that بحيث أن T ينتمي إلى G3 ويكون جزء من التقاطع مال G1 و G2. هسه أنا أجي أريد أبرهن، راح أفرض أن البيتا بيس وأبرهن الشرطين. أفرض أن البيتا بيس، راح أفرض suppose that beta is base for topology. إذا أنت فرضت أن البيتا بيس بعد كل شروط البيتا بيس متحققة عندك، يعني تقدر تتلاعب به شروط البيتا بيس مال الاتحاد، الجي يساوي الاتحاد لكل عناصر بيتا،
فهسي انا فرضت البيتا بيس، اريد ابرهن الشرط الاول اجي اقول له بما انه سنس الاكس تنتمي للتاو، الاكس مجموعه دائما موجوده بالتاو، قلنا الفاي والاكس دائما بكل التبلوجي اخذناها موجوده الفاي والاكس، ما دام الاكس تنتمي للتبلوجي thus x is union of member of beta. ليش قال x اسمه يساوي اتحاد لعناصر بيتا؟ لان انا ذاكر ان بيتا بيس، قلت لكم فرضت ان البيتا بيس، وما دام فرضت ان البيتا بيس اذا متحقق شرط البيتا بيس اللي هو كل عنصر ينتمي بالتبلوجي هو اتحاد لعناصر البيتا، فقال الاكس ينتمي الى التبلوجي thus x is union of members of beta so that ما دام الاكس يمثل اتحاد اذا قال اكس يساوي كل جي والجي تنتمي الى بيتا. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني راح نفرض ان جي 1 وجي 2 تنتمي الى بيتا، فرضنا ان جي 1 وجي 2 تنتمي الى بيتا and يوجد عنصر داخل التقاطع مالتهن تي ينتمي الى جي 1 تقاطع جي 2. اجي اقول له سنس بيتا بيس فور تاو، بما ان البيتا فارضها بالمعطى ان بيتا هي اساس للتبلوجي، اذن البيتا راح تكون سبست اوف تاو. من شروط البيتا بيس تكون اساس يعني هي جزئيه من التبلوجي دائما، هذا شرط موجود، يعني البيتا دائما تكون جزئيه من التبلوجي. فقلنا هسه بيتا سبست اوف تاو، البيتا جزئيه. زين هسه هو قبل قال جي 1 تقاطع جي 2 ينتمي الى تاو. ليش؟ انا فارض ان جي 1 وجي 2 ينتمي الى بيتا، وحصلت من خلال المعطى من قال لي بيتا بيس اللي فرضته بالبدايه، قال لي ان البيتا سبست اوف تاو، يعني البيتا جزئي من تاو. كل عناصر اللي تنتمي بالبيتا ما دام البيتا جزئيه من التاو اذا هذه العناصر موجوده وين؟ بالتاو، يعني جي 1 وجي 2 ينتمي الى تاو. زين هو التاو تبلوجي دائما، هنا متحقق تبلوجي. هو هنا قبل قال يعني لازم يوضح هو اكثر، هنا قبل قال جي 1 تقاطع جي 2 ينتمي الى تاو. ليش؟ لان هو عندي انا جي 1 وجي 2 ينتمي الى التبلوجي، وحسب الشرط الثاني من التبلوجي التقاطع ينتمي الى التبلوجي، فهو قبل قال هنا جي 1 تقاطع جي 2 ينتمي الى التبلوجي. هسه حصلت ان التقاطع ينتمي بالتبلوجي. زين انا فارض لقدام ان التي تنتمي الى التقاطع، هسه اجي بما ان البيتا بيس فور تاو، بما ان البيتا بيس اذن باي ثيورم. هنا النظريه اللي اخذناها بالبدايه شو تقول اذا عنصر موجود بالتاو واكو عنصر داخل هذه المجموعه، على حسب البرهان اللي اخذناه ذاك يقول راح توجد مجموعه اخرى تنتمي الى البيتا بحيث محقق الشرط. كذلك قلنا توجد جي 3 تنتمي الى بيتا بحيث ان تي تنتمي الى جي 3 ويكون جزئي من التقاطع. هذا هو البرهان بالنسبه للنقطه الثانيه. النقطه الاولى والنقطه الثانيه برهان البسيط ووضحته، فما بيشي هسه هنا عندنا، وهاي المبرهنه كلش مهمه، يعني ركزوا عليها، مبرهنه مهمه ودائما تلاقيك بافصل، يعني دائما تلاقيك مثل الفصل اسمه راح تلاقيك هوايه نفس المبرهنين، النقطه الاولى والنقطه الثانيه برهان هنا عند تقريبا نفس السيستم بس تغيير بالمواضيع، يعني هاي المبرهنه مهمه. هسه عندنا هنا ديفاين. الديفاين شو يقول let x وتاو be a topology space and sigma be a subset of tau. we say نحن نقول sigma is sub base اساس جزئي for tau للتبلوجي if the finite intersection of member sigma from a base for tau، اذا التقاطع المنتهي لعناصر سيجما يمثل اساس، يعني تقاطع عناصر السيجما فيما بينهن، التقاطع المنتهي لهن راح يطلع اللي عندي مجموعه، هاي المجموعه هي تمثل بيس، اختبرها اذا طلعت بيس اذا شو يكون السيجما؟ يكون صب بيس. هسه اجي ناخذ مثال example let الاكس يساوي 2 5 6 8 and التاو يساوي 5 اكس 5 5 6 5 8 5 6 8 is the topology on x. let السيجما 5 6 و5 8 show that السيجما is subbase for tau. هسه نجي للحل. الحل هو التقاطع المنتهي لعناصر سيجما، يعني تقاطع عناصر السيجما فيما بينهن. نجي هسه التقاطع الكلي، يعني تقاطع الاي اي يساوي لنا اكس يمته اذا كان الاي يساوي فاي. هاي بدايه التعاريف اللي نبهتكم عليها، بدايه اسم الملزمه الثانيه اللي التقاطع يمتى يكون يساوي اكس اذا كان الاي يساوي فاي and الاي اي ينتمي الى السيجما. so
يعني هسه ايش قال؟ حصل الشرط. so x is finite intersection of member of sigma. يعني هو شنو الاكس هو تقاطع لعناصر السيجما. هسه اجي 5 6. شوف الخمسة 6 هي منين جايتني؟ الخمسة 6 جايتنا من 5 6 تقاطع 5 6، والخمسة 8 هي جايتنا من 5 8 تقاطع 5 8، والخمسة جايتنا من 5 6 تقاطع 5 8. يعني شنو معناها؟ انت معناها عناصر السيجما عندك 5 6 و5 8. تقاطع الخمسة 6 مع 5 6 يطلع لنا 5 6. تقاطع 5 8 مع 5 8 يطلع لنا 5 8. اقاطع 5 6 مع 5 8 يطلع لي 5. يعني النواتج اللي طلع لي هي 5 و5 8 و5 6. هذني دائما يمثلن بيس. يعني قلت لك انا؟ قلت لك finite intersection of members of sigma from base for tau. يعني التقاطع المنتهي لعناصر سيجما يمثل بيس. هسه قال ليت بيس يساوي ايش؟ طلعت لك البيس من قاطعت؟ طلع لنا اول تقاطع اللي هو الاكس، وثاني تقاطع طلع لنا 5 و5 6 و5 8. هسه هنا قبل قايل لك كيرلي بيتا is finite intersection of members of sigma and beta base for tau therefore sigma الصب بيس. هو بالحقيقة لازم انت ترجع تطبق البيتا البيتا بيس لازم تحققها. شلون تحقق البيتا بيس؟ لازم تروح كل عنصر موجود بالتوبولوجي تلقاه هو اتحاد لعناصر البيتا. يعني اسمه برهانه بسيط ما يحتاج. هو هنا قايل لك قبل يعني بيتا بيس، انت بالحل ما تكتب له قبل بيتا بيس، لازم تبرهن. فراح تقول له انت تجي العناصر التوبولوجي. شنو العنصر بالتوبولوجي؟ الفاي منين جاينه؟ يساوي اتحاد لعناصر البيتا يمتى اذا كان الاي يساوي فاي. تجي الاكس هي اكس اتحاد اكس، والاكس ينتمي الى بيتا. تجي الخمسه منين جايتني؟ مثلا من 5 اتحاد 5، والخمسه موجوده بالبيتا، وكذلك بقيه العناصر. فراح تختبر البيتا، راح تكون البيتا بيس. بما ان البيتا بيس اذا سيجما الصب بيس فور تاو. يعني يمتى تكون سيجما؟ اذا كان التقاطع المنتهي لكل عناصر السيجما فيما بينهن ينتج لي بيتا، وهذا البيتا لازم اختبرها تكون بيس، اقدر اقول على سيجما الصب بيس. ما بيها شيء، بسيطه. فهسه بروبوزيشن عندنا every family of subset of a set X from sub base for topology on X. هنا يقول لي every family of subset of set لكل عائلة مجموعات جزئية من الإكس من الاسم الأساسي الجزئي على التوبولوجي from topology. فهسه هاي الشخص بيها هاي المبرهنه اللي قلت لك مبرهنه ام النقطتين. هاي المبرهنه ام النقطتين كلش مهمه. يعني هسه استخدمناها بالبدايه وهنا بالسيجما كذلك نستخدمها. نجي يقول لك برهنه يعني يجيك بس هذا المعطى، بس هذا فوق تحفظ صيغه السؤال، احتمال يجيب لك لازم تبرهن باستخدام النقطتين. باستخدام النقطتين شو يقول؟ انت اول شيء راح تفرض let sigma is family of subset of x. فرضنا ان السيجما هي عائله لمجموعات جزئيه من الاكس. فرضنا البيتا هي كل مجموعة جزئية من الاكس، والاي finite intersection of members of sigma، والاي تمثل التقاطع المنتهي لعناصر سيجما. راح تبرهن باستخدام النقطتين. باستخدام النقطتين لازم تبرهن التقاطع المنتهي لعناصر سيجما. فهسه اجي التقاطع لاي اي يساوي اكس يمتى؟ اذا كان الاي يساوي فاي، والاي اي طبعا ينتمي الى سيجما. هذا خلصنا من الاكس. الفاي هي finite. سو الاكس راح يصير عندي finite intersection of members of sigma. لازم هو الشرط الاول لازم انا ابرهن ان الاكس يساوي كل جي، والجي ينتمي للبيتا نفس ما برهنا من الساعه. هو هذا الشرط ثابت، والشرط الثاني كذلك هم ثابت. فهسه لازم ابرهن ان الاكس finite intersection of members of sigma. فهسه برهنته، قلت ان التقاطع المنتهي التقاطع الاي اي يساوي ان اكس يمتى؟ اذا كان الاي يساوي فاي وموجود بالبدايه. هذا اللي قلت لكم عليه. زين، وبما ان الاي يساوي فاي، الفاي هي فاينايت، اذا التقاطع هو منتهي التقاطع ما دام الاي يساوي فاي. اذا الاكس قال عليها فاينايت انترسكشن اوف members اوف سيجما، وهو هذا تحقق شرط الصب بيس. اذا تحقق الشرط الاول، قلنا الاكس يساوي كل جي، والجي ينتمي الى بيتا. الشرط الثاني قال let G1 و G2 ينتمي إلى بيتا، ويوجد عنصر داخل التقاطع. هذا نفس الثاني من الساعة برهنا. فهسه from define of بيتا بواسطة تعريف البيتا G1 و G2 are finite intersection of members of sigma. G1 و G2
هو التقاطع المنتهي لعناصر سيجما. زين، الجي 1 وجي 2 اثنيناتهن التقاطع منتهي لعناصر سيجما. زين، التقاطع مالتهن هن جي 1 وجي 2 اثنيناتهن تقاطع منتهي لعناصر سيجما. التقاطع مالتهن 100% راح يكون كذلك finite intersection of members of sigma. زين، هسه اذا الجي 1 والجي 2 راح ينتمي الى بيتا، لان البيتا ايش فارض انا بدايه البروف؟ فارض ان البيتا هي finite intersection of members of، يعني يا هي العناصر تنتمي للبيتا هي لما تكون finite intersection of members of sigma. فهسه قلت على التقاطع finite intersection of members of sigma so that التقاطع راح ينتمي الى بيتا، لان قلت لك البيتا هي تمثل هذا. فهسه راح افرض نفسه هو هذا التقاطع، راح افرضه جي 3. فرضت ان الجي 3 تساوي التقاطع جي 1 تقاطع جي 2. ذين الجي 3 كذلك تنتمي الى بيتا لان هي مساويه الى التقاطع، والتقاطع ينتمي الى بيتا. اذا تي ينتمي الى جي 3 لان هو الجي 3 نفسه والتقاطع اكو عنصر التي بي، فتي راح ينتمي الى جي 3 والجي 3 راح يكون جزئي من جي 1 تقاطع جي 2. اذا تحققت هذه الفرضيه مالت البيتا بيس اللي هو بالمبرهنه الاولى اللي اخذناها. يمتى تكون بيس؟ اذا حققت هذا الشرط. تحقق هذا الشرط، اذا therefore بيتا بيس فور تاو اون اكس. ما دام البيتا بيس، يمتى تكون البيتا اسمه السيجما سب بيس؟ اذا كان البيتا بيس، فكانت البيتا بيس اذا سيجما السب بيس فور تابولوجي اون اكس. هسه عندنا define تعريف let x وتاو be a topology space and t ينتمي إلى x beta t be a subset of tau. We say that beta t is local base. نسمي البيتا sub t، هاي مو يعني بيتا t، بيتا sub t تقريبا تصير is a local base for tau، أساس محلي for tau at النقطة t، يعني أساس محلي عند النقطة t. يمتى تحفظ الشرط مالتين؟ if for any g ينتمي إلى تاو، لكل مجموعة تنتمي إلى تاو ويوجد عنصر داخل هذه المجموعة، إذا راح يوجد A ينتمي إلى بيتا T، ينتمي إلى هذا اللوكال بيس ويحقق الشرط اللي هي T ينتمي إلى A ويكون سبست من G. كلش بسيط وواضح ما في شيء. فهسه مثال let الإكس تساوي 3 4 6 7 and التاو يساوي 5 x 3 3 6 3 6 7 استابولوجي اون اكس and البيتا 3 اللي هو يقصد به هاي اللوكال بيس، نشوفها لك لوكال بيس او لا، تساوي لنا 3 3 6 show that بيتا 3 is local base at t، يعني at 3. فهسي ما دام at 3 يعني راح اطلع كل الاوبن سيت اللي تحتوي 3. منين؟ من التابولوجي. نجي الاكس بيها 3 ناخذها 3 3 6 3 6 7 اقول عليهن ذني open set continuous 3 تحتوي 3. فهسه لازم ابرهن باستخدام الشرط يقول 3 تنتمي الى 3 6 ويكون جزئي منين؟ من الاكس. يعني انا البالنص هاي 3 6 البالنص هاي وين تنتمي؟ لازم هاي تنتمي الى البيتا 3، واللي ما بعد الجزئي هاي تنتمي وين؟ تنتمي بالتابولوجي طلعت هن الاكس والثلاثة والثلاثة 6 والثلاثة 7. فقلت ان 3 تنتمي الى 3 6 والثلاثة 6 جزء من اكس، والثلاثة 6 قلت تنتمي الى بيتا 3. 3 تنتمي الى 3 ويكون جزء من 3، والثلاثة هاي اللي بالنص تنتمي الى بيتا 3. 3 تنتمي الى 3 ويكون جزء من 3 6، والبالنص اللي هي 3 تنتمي الى بيتا 3. 3 تنتمي الى 3 6 ويكون جزء من 3 6 7، و3 6 تنتمي الى بيتا 3. اذا تحقق الشرط اللي هو كل الاوبن سيت طلعتهن كانن جزئيات من عناصر، فتحقق الشرط عليهن للكل. اذا اقول على بيتا 3 is local base for tau at 3، يكون اساس محلي للتابولوجي على النقطة 3. عندنا تعريفين ذني. التعريف الاول let x و tau be a topology space. نقول على الاكس وتاو السيد تو بي فيرست كاونتبل سبيس، فضاء معدود اولي. يمتى؟ if for any t ينتمي الى x، لكل عنصر ينتمي الى المجموعة x there exist راح يوجد countable local base for t at tau، العفو for tau at t، يعني لكل عنصر موجود بالاكس راح يوجد له countable local base اساس محلي معدود
على النقطة 3. النقطة الثانية أقول على الإكس والتاو السيد تو بي second countable space فضاء معدود ثاني if for any لكل تي ينتمي إلى إكس راح يوجد countable base. شوف انتبه، يعني بالأول الفضاء الأول المعدود يوجد countable local base فضاء العفو أساس محلي معدود. هنا بالسكند countable base space راح يوجد countable base for tau يعني أساس معدود. فهسه الإكزامبل بسيط، هذا ما بيشي. let u be a usual topology on a set on real number. يوجد تبولوجي اعتيادي على المجموعة R. show that R will U is second countable space. أول شيء تحط ببالك شنو السكند. السكند لازم ألقى أول شيء بيس وبعدين أطلعه إنه هو countable base، يلا أقول عليه سكند. فهسه بداية الحل أفرض البيتا تساوي AUB والAUB ينتمي إلى Q. ليش فرضت هيجي؟ لأن أنا قايل لي إن اليو يوجوال، وأنا أعرف إن شنو المجموعات المفتوحة باليوجوال. انتبه، شنو المجموعات المفتوحة باليوجوال؟ المجموعات المفتوحة باليوجوال هي open intervals or union of open intervals، يعني مجموعات مفتوحة أو اتحاد لمجموعات مفتوحة، يعني فترات مفتوحة، العفو مو مجموعات مفتوحة، فترات مفتوحة أو اتحاد لفترات مفتوحة. هذه هي الأوبن سيت إن يوجوال توبولوجي. فهسه قال هو الفترة المفتوحة AUB والAUB ينتمي إلى Q. زين، هسه بيتا بيس فور تاو، هذا البيتا بيس فور تاو يعني لازم تحققه أنت، مو تكتب لك كده بيتا بيس فور تاو. نفس برهان هذا، وينه؟ نفس برهان هذا اللي برهنته من الساعة هذه، نفس برهان هذا بالضبط، نفس برهان هذا البيتا بيس. هاي النقطة الأولى بيتا AUB ينتمي، نفس برهانه بالضبط تبرهنه إن البيتا بيس. فهسه أجي قال هو بيتا بيس تبرهن نفس البرهان since Q countable set، بما إن الكيو هي مجموعة معدودة لذلك البيتا أنا حصلت بيتا بيس وقلت إن الكيو countable set، إذا حصلت إن البيتا countable set. زين بيتا راح أقول على البيتا countable base لأن هي أول شيء بيس هي، وحصلت إن المجموعة اللي داخلها اللي خليت منها العناصر أني هي countable، إذا راح يكون countable base. وشنو شرط السكند؟ السكند لازم يكون countable base. فهسه حصلت إن R واليو second countable base.